السلام عليكم. اخترت لكم اليوم موضوع السعال عند الأطفال لأنه منتشر بكثرة هذه الأيام، خاصة مع تقلبات الجو، بالإضافة إلى الاختلاط بين الأطفال في المدارس والروضات اللي يسمح بانتقال العدوى. أولا، وشنو هو السعال؟ السعال هو صوت يصدره الجهاز التنفسي كرد فعل طبيعي عند دخول جسم غريب، فيروسات، بكتيريا، دخان أو غبار، وهذا في محاولة منه لطرد هذا الجسم الغريب. أسباب السعال عندنا أسباب كثيرة. نبداو من لي فوا ريسبيراتوار سوبيريور، يعني المجاري التنفسية العلوية، ونهبطوا حتى الرئتين. عندنا أولا التهاب الأنف والجيوب الأنفية. لهنا السعال يكون سعال مع بلغم انتو غراس، مصحوبة بأعراض أنف مسدود، نقص في حاسة الشم، عطس، رشح انغيوم، وإفرازات مخاطية من الأنف. هذا الإفرازات راح تنزل خاصة في الليل إلى الصدر، مما يزيد في حدة السعال. ثانيا عندنا التهاب الحلق ولا لافارنجيت. لأن السعال يكون سعال جاف، مصحوب بأعراض مثل آلام الحلق، صعوبة في البلع، حمى، صداع، وتعب عام، الطفل يكون فشلان. ثالثا عندنا التهاب الحنجرة لا لارنجيت. لأن السعال يكون مميز، توسش سعال جاف ولكن فيه بحة، لافوا غوك، يشبه النباح، يكون خاصة في الليل، مصحوب بصعوبة في التكلم، لافوا ناقصة ولا الطفل ما يقدرش يهدر، وفي مراحل متقدمة يكون حتى صعوبة في التنفس. رابعا التهابات القصبات الهوائية ولا لي برونشيت. نلقاهم بزاف في فصل الخريف، يمتدوا من نصف أكتوبر حتى نهاية الشتاء. السعال في البداية راح يكون جاف، ومن بعد يصبح مع بلغم بسبب الإفرازات المخاطية في القصبات الهوائية، مصحوب برشح، سيلان للأنف أن يكون مونازال، وحمى بسيطة لا تتعدى اليومين، لأن السبب في معظم الحالات فيروسي، لكن في بعض الأحيان تصرى une surinfection bactérienne، يعني سبب يكون بكتيري. لهنا السعال راح يمتد إلى أكثر من 5 أيام، والحمى راح تتجاوز اليومين. خامسا التهابات القصيبات الهوائية ولا لي برونكيوليت. نلقاهم خاصة عند الأطفال الأقل من 2 سنين. السعال اللي هنا يكون جاف على مدار اليوم، تزيد الحدة تاعو أكثر في الليل، ويكون أحيانا مصحوب بتقيؤ، يعني الطفل تلمو يسعل بزاف راح يتقيأ. الصدر تاع الطفل نلقاوه مزير، فيه تصفار، وأحيانا يكون الطفل يلهج وعنده ضيق في التنفس. سادسا سعال الحساسية تو أليرجيك. يجي عند الطفل كل ما تعرض دي برودوي ولا مسببات الحساسية مثل الغبار، دخان، ميديتي، هواء ملوث، يشبه سعال التهابات القصيبات الهوائية، يكون جاف ويكون خاصة في الليل أو في الصباح. سابعا السعال الديكي. حاليا الإصابة به راهي قليلة بفضل التطعيم لا فاكسيناسيون. السعال يكون جاف حاد، يشبه صوت سياح الديك، متقطع، يعقبه صوت شهيق، وينتهي أحيانا بتقيؤ. أخيرا سعال الربو ولا التو أزماتيك. هنا السعال يكون جاف على نوبات لا تو سيش كانتوز، جي عند الطفل بعد التعرض إلى هواء بارد أو هواء ملوث أو قيام الطفل بمجهود كبير، يصاحبه ضيق في التنفس، إحساس بثقل في الصدر. هذا السعال راح يكون مزمن لأنه راح يرافق هذا الطفل مع هذا المرض. وصلنا الآن للعلاج. العلاج يكون على حساب 3 أشياء: السعال، الأعراض المصاحبة للسعال، والحالة العامة للطفل. إذا كانت الحالة العامة للطفل مليحة، يعني طفل en bon état général، فقط عنده سعال خفيف، أعراض مصاحبة تكون خفيفة، رشح، انسداد في الأنف أو سيلان الأنف، حمى خفيفة، لهنا العلاج يقدر يكون في المنزل. كيفاش؟ الأم راح تنظف الأنف تاع الطفل بمحلول فيزيولوجي سيرام باش تساعده على التنفس، وتعطيله كميات كبيرة من السوائل لتساعد في طرد البلغم، مثل عصير البرتقال مع الجزر، عصير الليمون مع ماء دافئ وعسل، عصير البصل، ومنقوع البابونج.
أما إذا كانت الحالة العامة للطفل متدهورة، يعني طفل عيان سايخ ما يلعبش وما يحبش ياكل، أو أنه السعال متكرر في اليوم أو مصاحب لأعراض مثل حمى مرتفعة، ضيق في التنفس، إحساس بثقل في الصدر أو صفير في الصدر، لازم استشارة طبية une urgence. الطبيب راح يفحص الطفل وراح يقرر الدواء بتاعه. وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى أنه ذا النصائح تفيدكم، وفي فيديو آخر إن شاء الله. سلام.